هلا انا حاسس انه نحن حنطلع ترند ونكسر الدنيا، لانه بعرف اني معك تخطيت حدودي لنفسي. بس انا بحاجة احمل من على كتافي عبء الاتهام وعبء الحزن المخفي، وقلن للعالم هي هي الحقيقة. معقول تتخون اليوم بعد اللي انت قلته؟ حكي؟ انا تخونت. الشامي يلي حكي باللجوء ويلي كان صوت اللاجئين بأغنياته، فجأة شافوا الشامي واصل على سوريا وبعدها تحت وصاية نظام الأسد. احكي لي شو صار. هذا أكثر موضوع حساس وتجنبت أحكي فيه، لأنه مثل اللي عم يلعب بالنار.